السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده. النهارده دردشه كده عن السينما والافلام والاعمال، وهو سؤال الحلقه: ليه اعمال زمان كانت احسن نسبيا من الاعمال اللي بتعمل حاليا، سواء مسلسلات، اعلانات، افلام وكل انواعها؟ ليه بقى؟ احنا هنتكلم كده، هتكلم وجهه نظري، واكتب لنا في الكومنتات رايكم واجاباتكم عن السؤال ده. فانا من وجهه نظري كده في البدايه، اعمال زمان اعتقد الكتابة طبعا. أولا الكتابة زمان كان في كتاب كبار جدا بيكتبوا، كان عندهم مرونة وموهبة كبيرة، فكانوا بيكتبوا أعمال مؤثرة وأعمال يعني لها رسالة، صاحبة رسالة. دي كده باختصار. حاليا الكتاب قلوا، الموهبة قلت، الكتابة الكويسة قلت خالص. طبعا الإمكانيات حاليا أفضل من إمكانيات زمان، بس زمان كان الأعمال بتميل إلى البساطة والسهولة والمرونة، مفيش أفورة. الأعمال حاليا فيها أفورة وحاجات مبالغ فيها كتير جدا في كل الأعمال. وبنشوف طبعا أعمال زمان برضو البساطة بتاعتها، أعمال زمان كان فيه هدف ورسالة معينة حابين يوصلوها للجمهور والمشاهدين. أما أعمال حاليا مفيش رسالة. في أعمال كويسة، بس الأعمال الكويسة قليلة جدا ونادرة. الرسالة تحس أغلبهم أفلام تجارية كوميرشال، مفيش أي هدف منها غير الربح المادي فقط. مفيش اللي هي الطابع اللي انت مثلا تحسن حاجة أو رسالة موجهة. مش شرط الرسالة تبقى حاجة مفيدة، ممكن تبقى حاجة عادية خالص. بس حاجات قلت طبعا، في أعمال كويسة بس برضو قليلة. برضو زمان كان طبعا الممثلين والنجوم، طبعا كان في نجوم كبار جدا وموهوبين عمالقة. حاليا في نجوم برضو بس قلت الموهبة، وطبعا الواسطة والمحسوبية اللي فدخلت ناس عندهاش أي موهبة بتظهر بالواسطة. فده طبعا أثر كمان على المجال السينمائي والأعمال كلها، سواء الإعلانات والمسلسلات والأفلام. وبرضو تحس برضو المنتجين برضو اتجاههم حاليا اتجاه الأعمال الترفيهية الكوميرشال فقط، مش الأعمال التاريخية مثلا أو الحاجات اللي ليها مثلا هدف. مش شرط تكسب منه، هيبقى ليها تكسب منه على المدى الطويل، وكله بيتجه للمكسب السريع. أما زمان طبعا كان بكل الأنواع، سواء ترفيهي أو كوميدي أو درامي أو حاجة توعوية أو حاجة ثقافية أو تسجيلية أو تجريبية، كل الحاجات دي كانت موجودة زمان، حاليا تكاد تنعدم. فدي من وجهة نظري. عموما طبعا تتفق أو تختلف اكتب لنا في الكومنتات، دي وجهة نظري أعتقد. فالأعمال طبعا أعمال زمان كلنا كنا بنشوف طبعا أفلام زمان، مش هقول لك زمان قوي، من بداية نص الألفينات مثلا لغاية 2010 مثلا، كانت الأعمال غير. في مصر، بتكلم في مصر بالتحديد، وأعمال بره برضو كان ماشي، كان برضو أعمالهم كويسة جدا. بعد 2010 في مصر وطن عربي تحس الدنيا اتدهورت بقى خالص. أما بره برضو مازالوا حتى الآن برضو في استقرار شوية، بس برضو الدنيا اتأثرت بسبب التكنولوجيا والاي اي والذكاء الاصطناعي، وبرضو ديت من الحاجات اللي أثرت. برضو التكنولوجيا حاليا مفيدة جدا، طورت الصناعة جدا في كل حاجة وسرعتها وخلتها أسهل، وطلعت تقنيات عالية وجودة عالية جدا. زمان ما كانش فيه التقنيات دي ولا الإمكانيات دي، بس كانوا بيعتمدوا على الفكرة الرئيسية والسيناريو هو اللي كان، وموهبة الممثلين هم اللي كانوا بيطلعوا العمل ناجح. ما كانش بقى تبص للصورة ولا الألوان ولا الجرافيكس ولا المونتاج ولا الحاجات دي. زمان كانت حاجات معقدة أصلا عشان تعمل كل الحاجات دي، والإمكانيات كانت بسيطة ومحدودة، والكاميرات كانت قليلة وإمكانياتها بسيطة جدا. فده من وجهة نظري إن الأعمال برضو اتأثرت طبعا بالحاجات اللي موجودة، بس التكنولوجيا طبعا فادت الدنيا اللي هي بقت اتسرعت زي ما قلت. بس أعتقد برضو تزال الفكرة هي زي ما كده ما بيقولك content is the king. الفكرة برضو الأيديا هي برضو is the king، هي الفكرة والسيناريو هما اللي بيحركوا الليلة كلها، بعيدا بقى عن موهبة الممثلين، دي برضه لها دور كبير، والمخرج طبعا وإمكانياته. والإمكانيات طبعا، أما الإمكانيات بقى المادية اللي انت المعدات والحاجات دي والتوزيع وكل حاجة دي موجودة إلى حد كبير في الوقت اللي احنا موجودين فيه. فالحاجات دي لو اتجمعت مع بعض واتعملت صح هيطلع عمل نووي، هيطلع عمل جامد يكسر الدنيا. بس طبعا كله بيتجه زي ما قلت للأعمال التجارية، المكسب السريع،
اللي هي ايه بالظبط كده، يعني بالبلدي سبوبه اعملها واخلص واقبض فلوسي وخلاص زي الفل. فدي من وجهه نظري طبعا دي اثرت على كل حاجه. طبعا دلوقتي بقت الافلام والاعلانات والمسلسلات وكل حاجه بتتعمل على التلفزيون والميديا عموما استهلاكيه، كل ساعه في جديد، مش كل يوم، كل ساعه لازم تبقى حاجه جديده. طبعا بتشوف الترندات، كله بالتالي دلوقتي بقى تدخلوا الترندات والسوشيال ميديا في الاعمال والاعلانات، بقت حاجه كله داخل في بعضه. الحمام داخل على المطبخ، بقت داخل على الصاله، بقت خلطه بيضه بالصلصه، الدنيا بايظه خالص. ودي من وجهه نظري، وزي ما قلت اكتب لنا في الكومنتات رأيك. وطبعا من افلام السينما، احنا دلوقتي في شهر سبتمبر، في افلام نزلت في السينمات ولسه في افلام هتنزل لسه خلال الشهر. كان اخر فيلم كان فيلم رعب، فيلم كونجرينج، فيلم اللي هي الشعوذة والطقوس والسحر، فيلم رعب. هو لسه نازل تقريبا، نزل 3/9 في السينمات كلها. ولسه في افلام نازلة. وطبعا داخلين، طبعا احنا في اخر 4 شهور في السنة، داخلين على فترة اللي هي نهاية السنة، شهر ديسمبر، الكريسماس والاحتفالات وكده، بينزلوا بقى أفلام نهاية السنة. احنا مستنيين أفلام وهنتكلم عليها بالتفصيل في الفترة الجاية. فبس دي كانت وجهة نظري، كانت حلقة دردشة كده. فلو عجبتك الحلقة متنساش اللايك والشير والسبسكرايب، فعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. تابعنا على السوشيال ميديا، اللينكات في الديسكريبشن. واكتب لنا عايز تشوف ايه في الحلقات الجاية، واكتب لنا رأيك في سؤال الحلقة طبعا اللي احنا قلنا عليه. فبس اشوفكم في حلقة جديدة، سلام.